Yo، اليوم طالعين ويا ولد. اليوم شباب عندنا سفره. وين رايحين؟ وين؟ قل لهم وين رايحين عزيزي؟ فلوريدا حبيبي. يعني شنو؟ عرف نفسك انت منو؟ يعني يعرفك القناة. انا عرف اي نفسك. جي، اللي ما شنو يعرفني AJ F Money. You can see my Instagram on the screen. وين رايحين؟ رايحين لفلوريدا وهسه احنا في الطريق الانطلاق. ال boat، دير بالك. Let's go. اقول لك اسمع اسمع التربو، اسمع كافي، لا تركض لا تركض. انا اتعقد. اذا ما تسوق، اذا انت ما تسوق لا تركض. هذا تي تسوق هسه اوقف، تي تسوق. لا. تي تسوق لا عاد كافي. اسمع التربو. هذا اخر فيديو راح اسويه، هذا فيديوهات بعد ماكو. هذا الفيديو من ورا هذا السايق اللي عندنا. هي هي. من ورا السايق هذا يمد ايده على سياره، اي حادث. Yo. اسبوع واحد. اقول لك احنا شنو وين رايحين؟ ايش قد الطريق؟ وين رايحين؟ ايش قد الطريق؟ وين صديقي؟ خلينا نشوف خلينا نشوف. الله. إيش قد؟ 9 ساعات و3 دقائق. يعني شنو معناته؟ هاي 3 دقائق نضيعهن شوية بالطريق. شباب. طريق هسه بقت من الطريق عندنا 8 ساعات ونص، يعني بالصراحة يعني الوقت بعد يركض، يعني ما هسه باقي بس الفيديو هذا يقطع مرة ثانية تلاقي احنا واصلين وهاي. اي. ان شاء الله باقي لنا من ال auction سيارة هسه زينة نجيبها ونصلحها نشتغل بيها. يعني احنا رايحين لل auction نجيب سيارة نشتغل بيها هسه. Okay، مو صديقنا او اي شيء، بس رايحين لل auction نجيب سيارة نشتريها نصلح بيها. اي شباب، رايحين اليوم ناخذ سيارة، ناخذ الحصان الامريكي. اي عبد الله، هذا عبد الله قاعد لي ورا، عبد الله الخفاجي من مدينة الصدر. سيارة جديدة coming soon. يعني عن قريب. هاي يعني احكي ويا الشباب هاي. وهاي الحصان الامريكي هو يعني عبارة عن السيارة الامريكية العضلية، okay؟ فهي هاي السيارات العضلية في امريكا يعني كلش يحبونها، لان شنو؟ يعني امريكي ورخيص شوية، يعني الاشياء تشتري من القطع الغيار مال السيارة كلش رخاص، يعني مو نفس الياباني او الالماني، شوية يعني صعبة تجيبها من برا وهاي السوالف. اسهل شيء هذا نشتغل به هنا بامريكا ونجيبه ونسويه. فهسه ان شاء الله. شوفه شوفه، نحله نحله، بس تسوي له هيجي نحله، وداعة ابو وسام نحله، بس تسوي له هيجي تشتغل تروح. المشاهد العزيز، اكرر المشاهد العزيز، احنا هسه في الطريق الى فلوريدا ونشتري سيارة من ال auction ونصلحها. مشترك العزيز. شباب جينا هنا وقفنا، وين وقفنا؟ وقفنا هنا، هذا المكان شفناه قلنا نجي يمه. هاي شباب اشترى لنا، شو اشتريت لنا عبد الله؟ هاي corn. شوف هذا ال fat ass already eating that shit، fucking it up. يعني شوف انا جبت هذا. هذا سيكون بالعافية بالعافية اخويا، بالعافية، الف عافية اخويا، الف عافية. طالعين براسه. لا لا شكله والله ما قصر الولد. قاعد تاكل صديقي؟ هاي قص، هذا قص شنو؟ تكه تكه من العراق. من العراق. الف عافية الف عافية حجي. هاي هسه شنو جربها؟ اول مرة اجربها. اول مرة بحياته. 10 من 10. 10 من 10. خلاص. ايه. هذا corn on cob، corn on cob. شباب 10 من 10. شوفوا مكانها شيء حلو. جينا هنا للكرنفال، يعني مدينة الألعاب الصغيرة. واستمتعنا. واستمتعنا وحلوة كانت. ولعبنا. وشكرا نورث كارولاينا، هم قالوا لنا تعالوا. خلصنا وهسه طلعنا، نرجع على الطريق ونشوفكم بعدين. شباب، وصلنا فلوريدا. شباب تعبانين بهذا. هذا وين ما نروح، زين صديقي، هذا وين ما نروح يقولون هذا عراقي، اقول لهم ايه عراقي. هذا تعبان. كم ساعة سقت اخي العزيز؟ والله يعني بالبداية صارت 3، بعدين انت اخذت، بعدين منا، بعدين انا اخذتها مرة ثانية، يعني قول 5 6 ساعات. وحش وحش، الله يقويك. عصير مانجا بالاناناس من الصبح. انا اخذت لي هذا، شنو هذا صديقي؟ Florida water. هذا مياه معدنية بس بيها ليمون. حتى من وصلنا ما قدرت انام، كنت راح انام بالطريق. Okay, like 2 hours in, like before we got here, I was like, that's it. We stopped at this gas station. حترجم لكم شباب، حط الترجمة جوا. وقفت بالبنزين خانة، ما اعرف شو سويت، من تحركت ويا عبد الله طقينا الطريق كله، ما اعرف شو اجت لي energy. لحد هسه قاعد. وحش وحش. هاي مشكلة يا شباب، هاي مشكلة ويا العراقيين. شيل الصوت، وين الصوت؟ Guys, we made it. وصلنا لفلوريدا شباب، وصلنا لفلوريدا، بس الاخ حسين نايم لي ورا. Sid knocked out. ماكو بعدنا راويهم. جينا شباب نشوف سيارات. وينها؟ ما شفتها. هذه من لونها حلو. اوه عندها بعد اللايتات مالتها احسان. عندي ضار بيها. جينا هاي premium. هسه ثلاث خيارات عندنا. Let you put a test drive tag on it. Turn it on. شغله شغله. اوه premium، ما شاء الله ما شاء الله. دش دقمه، ال brake والدقمه. نظيفه من جوا. صوته زين. افتح بعد عمك. تندل المكان لو اروك اياه؟ واحد يجي يشيلي؟ نظيفة. شو رايك اخونا؟ والله اخونا يعني كلها نظيفة يعني. نظيفة الصراحة والله. هذا ما بي CarPlay اتوقع. هذا شنو؟ Sync اثنين هذا. شلون؟ تبي تقول لي قدام شيء؟ ما في. ها؟ هاي هنا الشباب قعدنا نحكي ويا ابو ال dealership على مود نتناقش السعر مال السيارات. شفنا ثلاث سيارات، عجبتنا سيارة واحدة، سيارتين الباقيات بيها عيوب بسيطة بس ما ردنا ناخذها. بالنهاية عبد الله اخذ السيارة ال gray الموستانج، هسه تشوفوها بنهاية الفيديو.